هي ناقصه كاع. الشهر هذا ما ديناكم غير les acomptes مولاي. علاه؟ مولاي لقمان خلص في بلاصتنا مولاي. شفت؟ وكان غير خلانا خلصنا من قبل. مولاي. نوري. مولاي اليوم ال flan بال chocolat ما كانش، خلصت عليك بالرايب مولاي. يترعد. يزعبط مولاي. مولاي سمتك راهي جات وراهي تحوس عليك. ها حبوا les fiches de paie واستحق من عندي هذه تانيك. انا على بالي مولاي هذه راه باغي كاش حاجة وهذه officielle مولاي.